بسم الله الرحمن الرحيم. ضمن مادة التغذية الرياضية لطالبات وطلاب المستوى الثالث قسم التغذية السريرية بجامعة الأزهر، نتحدث عن الجزء الثالث والأخير من الوحدة الثالثة بعنوان Energy Systems and Exercise. كنا تحدثنا في المحاضرات السابقة عن أن الطاقة يتم استهلاكها وإنتاجها في الجسم من خلال مصادر هوائية ولا هوائية. المصادر اللاهوائية كانت تعتمد على الأنيروبيك جلايكوليسيس والكرياتين فوسفات، ولكنها كانت قصيرة الأمد، في حين أن الأوكسيداتيف فوسفوريليشن يعتبر النظام الهوائي في إنتاج الطاقة، ولكنه بطيء، مع ذلك يعطينا كمية كبيرة جدا من ال ATP ومن وحدات الطاقة. كنا توقفنا في المحاضرة الماضية عند إنتاج الطاقة واستهلاك الأكسجين بناء على استمرار النشاط الرياضي، وكلما ارتفعت كثافة النشاط البدني والنشاط الرياضي كلما كان الاحتياج أكثر للأكسجين، وأيضا كلما انخفض معدل النشاط الرياضي كلما انخفض معدل استهلاك والاحتياج للأكسجين. في هذه الحالة إذا ثبت النشاط الرياضي هنا يثبت احتياج الجسم والعضلات إلى الأكسجين، وعند التوقف التام فإن الاحتياج للأكسجين يعود إلى ما كان عليه قبل التمرين. الأكسيديشن of carbohydrate, proteins and fats هي المصادر الأساسية في إنتاج الطاقة، هي المصادر الكبيرة في إنتاج الطاقة في حالة النشاط البدني الهوائي. هنا كلما كان النشاط البدني أكبر كلما كان حرق لهذه المركبات التي تنتج الطاقة أكثر، كلما كان الاحتياج للأكسجين أكثر. إذن هنا كان لدينا تذكير بأن هنالك احتمالية إلى حساب كمية الطاقة التي يتم إنتاجها أو يتم استهلاكها من خلال الأنيروبيك أو من خلال الإندايركت كالوريمتري. في هذه الحالة يتم حساب كمية الأكسجين التي استهلكت وكمية ثاني أكسيد الكربون التي أنتجت، ومن خلالها يتم تحويلها إلى طاقة وحساب كمية الطاقة التي تم استهلاكها. يتضح من هذا النشاط أنه كلما كانت حدة النشاط أكثر كلما كان الاحتياج أكثر، وكان حرق الطاقة من خلال مركبات الماكرونيوتريانتس أكبر وأكثر. Maximal Oxygen Consumptions اللي هي عبارة عن الفوليوم أكسجين ماكس التي نسميها Maximal Oxygen Consumption، الاحتياج أو أعلى درجة من احتياجنا للأكسجين after 5 minutes of resting, exercise being and oxygen consumption increases and eventually plateaus at the level that is necessary to supply sufficient energy for the given intensity of exercise. Notice that it takes several minutes for oxygen consumption to rise to the required steady state level. This is the oxygen deficit. Exercise ends at minute 10 and oxygen consumption declines, but it takes several minutes to return to the pre-exercise level. This is the excess post-exercise oxygen consumptions. إذا ما يحدث هو أن هنالك فترة من الراحة تعتبر حوالي 5 دقائق لا يوجد بها نشاط بدني. هنا استهلاك الأكسجين يعتبر بسيط جدا وثابت وقليل، لكن بدأ النشاط الرياضي ما بين الدقيقة 5 والدقيقة 6، فارتفع الاحتياج للأكسجين إلى درجة كبيرة جدا، ثم وصلت إلى ذروته في الدقيقة 10. بعد الدقيقة 10 من الدقيقة 6 إلى الدقيقة 10 هنا توقف النشاط الرياضي. توقف النشاط الرياضي ليس معناها التوقف للأكسجين، هنا العضلات مستمرة في النشاط ولكن بدأت في الانخفاض حدة الاحتياج لها. احتاج الجسم تقريبا إلى 5 دقائق تماما مثل ما احتاج 5 دقائق قبلها، احتاج إلى 5 دقائق بعدها حتى يرجع إلى ما كان عليه قبل التمرين من احتياجه للأكسجين. Each individual has inherent maximal ability to consume oxygen. كل واحد لديه مستوى خاص من احتياج الأكسجين بناء على طبيعته الفسيولوجية أو طبيعته الجينية. A characteristic known as maximal oxygen consumption. The exercise physiology term is volume
Oxygen max. A person's maximal ability to consume oxygen is a reflection of one's capacity to take up oxygen from the atmosphere, circulates throughout the body, and use oxidative phosphorylation in muscles and other tissues to produce ATP. This ability is influenced by genetics, age, gender, and host of other factors. إذا هذا الفوليوم oxygen max لا يعتمد بالضرورة فقط على استهلاك الأكسجين، إنه هنالك عوامل تتدخل به هي الجينيتكس، الإيج، الجندر، وأيضا هنالك عوامل أخرى مثل the most influential of which is aerobic exercise training. أكثر واحد يؤثر بهم معدل الاستمرار في النشاط الهوائي، التمرين الهوائي. كلما كان الشخص معتمد أكثر على التمرينات الهوائية والتي تحتاج أكسجين أكثر، كلما استطاع أن يرفع من هذا المعدل بشكل واضح. Maximal oxygen consumption is not a static figure. It can be increased markedly if a person engages in regular aerobic exercise, or can diminish over time if person is sedentary. كلما كان شخص نشط رياضيا ويستمر بالألعاب الهوائية، كلما كان لديه القدرة على رفع هذا المعدل من الأكسجين، من هذا الحجم من الأكسجين. ولكن كلما اعتمد أكثر على نشاط رياضي أو كلما كان لديه خمول رياضي، بهذه الحالة سوف تنخفض لديه القدرة، ومعدل الكباسيتي هنا سوف يكون منخفض لرفع مستوى الأكسجين في الدم. There are two common ways to express oxygen consumptions in absolute or relative terms. Absolute oxygen consumptions in liters per minute or liter لكل minutes. هنا ممكن يتم التعبير عن كمية الأكسجين التي يتم استنفاذها إما بالدقيقة لتر لكل minutes، أو ممكن من خلال إعطائها السيمبلز أو الليترز مثل liters لكل minutes, referred to as total amounts of oxygen consumed every 60 seconds. كمية الأكسجين التي يتم استهلاكها في 60 ثانية، أي في دقيقة واحدة. In addition to aerobic training, maximal oxygen consumption is largely influenced by body size. Larger people consume more oxygen. كلما كان حجم الجسم أكبر، كلما تأثرت كمية الفوليوم of oxygen max. In order to draw accurate comparisons between people of different body sizes, volume of oxygen max or maximal oxygen consumption is often expressed in terms relative to body weight, milliliters per kilogram body weight per minutes or milli لكل كيلوغرام لكل minutes. إذن يتم التعبير عنها بشكل صريح جدا، إما بتحويلها إلى لتر لكل minutes أو مليلترز لكل كيلوغرامز لكل minute، من خلال التفسير البسيط ملي لكل كيلوغرام لكل minute. أكم ملي بيحتاج للكيلوغرام الواحد لكل minute. هذه تشرح لنا الفروقات في الأوزان وفي حجم الرياضيين. Sports and nutrition professionals should be familiar with approximate values for maximal oxygen consumptions, those shown in the following table. Another approach to understanding the maximal oxygen consumption is to look at the normative values and percentiles ranks obtained by testing large number of people. إذا من خلال التجارب السابقة نستطيع أن نحدد الماكسيمال أكسجين consumptions من خلال الخبرات السابقة ومن خلال الجداول الموجودة. هذا الجدول يوضح لدينا non-protein respiratory exchange ratio، حيث أن الاعتماد في إنتاج الطاقة غالبا يعتمد على وجود الكربوهيدرات والفات، والبروتين لديه وظائف أخرى داخل الجسم، ومشاركته لإنتاج الطاقة لا تتجاوز 10% تقريبا من كمية الطاقة المنتجة في الجسم. هذا في حال توفرت بعض الشروط لإنتاج الطاقة من خلال البروتين مثل الانترميتنت فيزيكال اكتيفيتي. الريسبيراتوري اكسشينج ريشيو بالنسبة للكربوهيدرات تساوي 1، حيث أن عدد وحدات ثاني أكسيد الكربون التي تنتج تساوي عدد وحدات الأكسجين التي يتم استهلاكها لوحدة الجليكوز الواحدة. هنا يدخل في التفاعل 6 وحدات أكسجين، وينتج من انهدم الجليكوز 6 وحدات من ثاني أكسيد الكربون، ف6 من ثاني أكسيد الكربون على 6 من الأكسجين تساوي 1. وكلما اتجهنا أكثر إلى
الفات وإنتاج الطاقة من الفات، هنا يصبح لدينا معدل إنتاج الكربون دايوكسيد أو ثاني أكسيد الكربون أقل من كمية الأكسجين التي يتم استهلاكها في الفات. إذن الفات يستهلك كمية أكبر من الأكسجين وينتج كمية أقل من ثاني أكسيد الكربون. بهذه الحالة كلما اتجهنا إلى الفات وكان الاعتماد 100% على الفات، فإن الريسبيراتوري اكستشينج ريشيو سوف تساوي 7/10، وكلما اتجهنا أكثر إلى الكربوهيدرات كلما ارتفعت هذه النسبة لتشكل نسبة مخلوطة. فعليا ليس هنالك اعتماد كامل على الفات وليس هنالك اعتماد كامل على الكربوهيدرات، إنما هي نتيجة مخلوطة بالكامل. لكن في حين كان الاستهلاك كامل من الكربوهيدرات فالنسبة تساوي 1، ولو كان الاعتماد كامل بالنسبة للفات فإن نسبة الريسبيراتوري اكستشينج ريشيو تساوي 7/10. هنا the proportion of energy coming from carbohydrate and fat can be estimated accurately by using the respiratory exchange ratio, a ratio of amount of carbon dioxide produced to the amount of oxygen consumed، بناء على المعادلة التي تتضح في الأسفل، حيث أن respiratory exchange ratio بيحسب لدينا الكربون دايوكسيد برودكشن على الكربون على الأكسجين كونسامشنز. إذا كمية ثاني أكسيد الكربون التي يتم إنتاجها على كمية ثاني أكسيد الأكسجين التي يتم استهلاكها. This ratio can be determined from volume of oxygens and carbon dioxide measured from respiratory gases with a metabolic measurement system. This procedure is based upon tissue level exchange of gases during oxidative phosphorylation called respiratory coatants. هذا respiratory coatants هي العملية التي يتم بها تبادل الغازات في داخل الخلايا المنتجة للطاقة، بالأخص السكيليتال المسلز. هنا يتم استعمال الأكسجين في حرق مركبات الماكرونيوترينز مثل الكربوهيدرات والفات، وأيضا يتم إنتاج كمية من ثاني أكسيد الكربون. Detailed view of the electron transport chain. هنا في النتيجة وفي حرق الوحدة واحدة من الجلوكوز احتاجت إلى 6 وحدات من الأكسجين مولكيول حتى تنتج لدينا 6 وحدات من ثاني أكسيد الكربون و6 وحدات أخرى من الماء. هنا ما يتم في حسابه في الريسبيراتوري اكستشينج ريشيو كمية الغاز من ثاني أكسيد الكربون التي أنتجت على كمية الأكسجين التي استهلكت، فتعطينا واحدة 6/6 تساوي 1. في المقابل لدينا إنتاج طاقة من الفات، وهنا واحدة من الدهون التي يتم استعمالها وهي عبارة عن البالميتات، يستهلك تقريبا 23 أكسجين وينتج لنا فقط 16 وحدة من ثاني أكسيد الكربون. إذن استهلاك للأكسجين أكثر وإنتاج لثاني أكسيد الكربون أقل. 16/23 سوف يعطينا 7/10. هذه هي الريسبيراتوري اكستشينج ريشيو بالنسبة للفات. Fuel utilization and respiratory exchange ratio. Although 3 fuel sources are available, protein is used only to a small degree under normal circumstances. The preferred fuel sources are carbohydrate and fats. Which fuel sources predominates is largely dependent upon activity level and exercise intensity and can be modified by diet, activity duration, fitness level or exercise training status and other factors. إذا هنا في هذه الحالة اعتمادا على الريسبيراتوري اكستشينج ريشيو الجسم يحبب دائما استهلاك الطاقة من الكربوهيدرات، هي الوسيلة الأسرع والأقوى والأسهل في إنتاج الطاقة. لكن اعتمادا على سرعة النشاط، قوته، استمراريته، طبيعة الطعام الذي يحصل عليه الشخص، بهذه الحالة فإن ما ينتج لدينا هو
ميكس ما بين الكربوهيدرات وما بين الفات، والاستهلاك يكون مدمجا فيما بينهم. التريست في حالة الراحة التامة preferred fuel sources is fat. As described earlier, even a person with a relatively low percentage of body fat has ample fat stores, and fat oxidation has a very high ATP yield. حتى في حالة الأفراد الذين ليس لديهم مخزون من الفات، فإن مصدر الطاقة لديهم من خلال الفات بناء على طبيعة استهلاك الطاقة وبناء على الاستمرارية الموجودة في إنتاج الطاقة. Because the rate of energy expenditure at rest is low and there is no need to replace ATP quickly, there is sufficient time for lipolysis, fat mobilization and beta oxidation. الوقت اللازم لهدم الدهون يعتبر طويل جدا، كمية تعويض ال ATP تعتبر بطيئة جدا، والاستهلاك يعتبر قليل جدا. لذلك هنالك وقت كافي لللايبوليسيس تحلل الدهون، فات موبيلايزيشن تحرك الدهون داخل الجسم، وأيضا للبيتا أوكسيديشن من خلال كريب سايكل والإلكترون ترانسبورت تشين بالنسبة للفات في الميتوكوندريا. Even though fat oxidation requires additional oxygen consumption, there is sufficient time at rest for pulmonary and cardiovascular system to supply all of oxygen that is needed. حتى في وقت الراحة الكاملة ومع احتياج كبير جدا للأكسجين مقارنة بكمية ثاني أكسيد الكربون المفرزة من الفات، إلا أن هنالك وقت كافي لعملية تبادل الغازات. The body does not rely 100% on fat oxidation at rest. However, ليس هنالك احتياج مطلق للفات في حالة الراحة التامة. Some tissues such as brain cells rely on glucose. بعض الخلايا مثل الدماغ هي بحاجة إلى الأكسجين إلى الجليكوز. مصدر الطاقة الرئيس للدماغ هو الجليكوز، وغير محبب استعمال الطاقة من مصدر آخر في حال غياب الجليكوز إلا في الحالات المتعذرة أو الحالات التي بها تغير فسيولوجي. In addition, excessive reliance on fat metabolism results in the production of keto acid. الاعتماد على الفات سوف ينتج لنا الأحماض الكيتونية التي تسمى الكيتو أسيد. Under normal circumstances, at rest, fat is generally the predominant fuel sources, making up approximately 85% of energy expenditure, while carbohydrates make up the balance 15%. إذا في complete rest احتياجنا للإنرجي من الفات حوالي 85%، وما زالت الكربوهيدرات تشغل محل هنا ب 15% بناء على احتياجات الدماغ. As activity increases, the body begins to rely more on carbohydrate and less on fat as percentage of total energy expenditure. As exercise intensity increases, the percentage of kilocalories derived from fat metabolism decreases and the percentage from carbohydrate oxidation increase. إذا هنا كلما بدأنا بإنتاج نشاط أو طاقة بدنية تعتمد على قوة أكثر، فهنا احتياجنا للطاقة سوف يبدأ أكثر اعتمادا على الكربوهيدرات أكثر من الفات. إذا في حالة الاستمرار والراحة التامة سوف نحصل على نسبة مرتفعة جدا لاستهلاك الطاقة من الدهون، ولكن كميتها النهائية تعتبر قليلة جدا مقارنة بالبدء بنشاط رياضي يعتمد على قوة أو حركة تعتمد على القوة. فالنشاط الرياضي هنا يعتمد على حرق الجليكوز أكثر مما يعتمد على الفات، ويبدأ الجسم باعتماده على الطاقة من مصادر الجليكوز. At fairly modest level of physical activity or exercise such as walking at moderate pace, the mixture of fuels is about 50% from fats and 50% from carbohydrate. اعتمادا على نشاط رياضي متوسط الحركة والقوة والاستمرارية، هنا الاعتماد يكون 50% على الكربوهيدرات و50% على الفات كمصادر لإنتاج الطاقة وال ATP. As intensity increases above this modest level, carbohydrate becomes the predominant fuel sources. At moderate to hard exercise intensities, distance runners race pace during 10 kilometers road race. Nearly all of energy expenditure is derived from
كربوهيدرات. هنا ارتفع معدل النشاط بقوة وبسرعة كبيرة جدا، فهنا الوقت قصير والنشاط قوي جدا، فإذا الاحتياج هنا على الكربوهيدرات. لو كان النشاط به استمرارية أكثر وبه ثبات في المستوى، هنا سوف يكون الاعتماد على الفات أكثر. There are fewer chemical steps involved in carbohydrate oxidation and less oxygen consumption is required for amounts of ATP production. مقارنة بالفات، هنا عدد الخطوات اللازمة لحرق الجلوكوز يعتبر أقل، فكمية طاقة وفيرة جدا وأيضا وقت قليل جدا. صحيح ليست بمثل كمية الطاقة التي تنتج من الفات، ولكنها أيضا وفيرة جدا. وفي المقابل احتياجنا للأكسجين يعتبر أقل، حيث أن الفات يحتاج كمية كبيرة جدا من الأكسجين ويعطينا كمية أقل من ثاني أكسيد الكربون. هذه العوامل making carbohydrates the preferred fuel sources at higher intensities of exercise. The distribution of fat and carbohydrate metabolism can be modified to a certain degree by other factors such as diet. The chronic consumptions over a period of days or weeks of high carbohydrate diet influence the body to rely more heavily on carbohydrate metabolism to a certain degrees even at rest. إذا الاعتماد هنا يتم توجيه الجسم وبرمجة الجسم بشكل غريب جدا، حيث أن اعتماد شخص على استهلاك أغذية من الكربوهيدرات بشكل كثيف جدا سوف يحول برمجة الجسم لاستهلاك الطاقة من الكربوهيدرات حتى في وقت الراحة الذي هو محبب لديه الفات كمصدر للإنرجي. هنا سوف تعاد برمجة الجسم حتى يعمل على استهلاك الطاقة من خلال مصادر الجلوكوز ومن خلال الكربوهيدرات. Consuming high carbohydrate meal before exercise can also influence the body to rely slightly more in carbohydrate at the same exercise intensity compared to non-eating or fasting before exercise. الأفراد اللي ما بيتناولوا وجبات كبيرة خلال النشاط الرياضي أو قبل النشاط الرياضي، هنا لديهم توجيه متزن في استهلاك الطاقة، لكن بعض الرياضات تستلزم وجود كمية كبيرة من الكربوهيدرات قبل التمرين مباشرة نظرا لطبيعة النشاط الرياضي. لذلك تناول وجبة غنية بالكربوهيدرات قبل النشاط الرياضي سوف يوجه الجسم إلى استهلاك الطاقة من خلال الكربوهيدرات. Similarly, chronic consumption of high fat influence the body to rely more on fat oxidation at rest and during low and moderate intensity exercise. بنفس الطريقة التوجه لتناول أغذية غنية جدا من ناحية من ناحية الفات سوف يوجه الجسم ويعيد برمجة الجسم إلى استهلاك الطاقة من خلال الفات في وقت الراحة وحتى في وقت إنتاج النشاط الرياضي، بالأخص إذا كان moderate intensity exercise أو low intensity exercise. Higher intensities of exercise, however, still rely predominantly on carbohydrate. في وقت أن لدينا ارتفاع وبالرغم من التغير البرمجة، إلا أن هنا الاحتياج دائما حينما يرتفع لدينا المستوى كثافة النشاط وحدة النشاط، فالاحتياج دائما لدينا من الكربوهيدرات بغض النظر إذا كان أخذ فات أكثر أو أخذ كربوهيدرات أكثر. طالما هنالك intensity أكثر كلما كان احتياج للكربوهيدرات أكثر. Fuel utilization may change somewhat over the course of a single exercise bout, even if the exercise is performed at the same intensity. At the onset of moderate intensity exercise sessions, carbohydrate may provide the majority of energy. Given the step involved in fat oxidation, lipolysis, mobilization, beta oxidation، ثلاثة خطوات موجودة بطيئة جدا في الحركة بالنسبة للفات. هنا تحتاج إلى lipolysis، تحتاج إلى mobilization، وتحتاج إلى beta oxidation. They may be a lag time between the onset of exercise and when fat metabolism reaches its peaks. إذا هنا نحن بحاجة إلى وقت حتى نبدأ بتحريك كل خطوات حرق الدهون في الجسم. لذلك نحن بحاجة إلى 10 إلى 20 دقيقة حتى يبدأ الجسم ببرمجة نفسه في استهلاك الطاقة من خلال الفات.
دونا عن ذلك وفي وقت قليل سوف يستمر الجسم في حرق الطاقة من الكربوهيدرات، وهو يحتاج إلى فترة حتى يبدأ بحرق الطاقة من خلال مصادر الدهون. There is often 10 إلى 20 minutes period of time at the beginning of exercise when carbohydrate metabolism takes precedence until fat oxidation can catch up. إذا هو بحاجة إلى 10 دقائق وفي بعض الأحيان إلى 20 دقيقة حتى يبدأ في عملية تحريق وحرق الدهون، ودونا عن ذلك كل استهلاك الطاقة سوف يكون معتمدا أكثر على حرق الطاقة من خلال الكربوهيدرات. الديوريشن من العوامل المهمة جدا التي تساعد بتحديد مصدر الطاقة. استمرارية النشاط الرياضي can also affect the fuel utilization in moderate to high exercise intensities if the exercise continues for a long period of time. If the body is relying predominantly on carbohydrates, eventually the carbohydrate stores are reduced to the point that fat oxidation becomes the predominant fuel source. An athlete's training status also affects the mixture of fuels utilized during exercise. Individuals that have engaged in extensive endurance training improve their ability to metabolize fat. إذا كلما كان لدينا استمرار أكثر وفترة أكثر، حتى لو كان النشاط يعتمد على القوة، الاستمرارية والديمومة في استهلاك النشاط الرياضي وفي أداء النشاط الرياضي سوف توجه الجسم تلقائيا إلى حرق الطاقة من خلال مصادر الدهون. هنا نقطة مهمة جدا جدا جدا، إذا ارتفعت القوة بشكل كبير جدا في إنتاج النشاط الرياضي مصدر الطاقة هو الجليكوز. إذا استمر على نفس المسار وبنفس القوة سوف يتحول الجسم في حرق الطاقة من خلال الدهون. إذا القوة للكربوهيدرات والاستمرارية دائما لحرق الدهون. At the same absolute exercise intensity, same running pace، على سبيل المثال العدو بنفس القوة وبنفس النسق، they will utilize a higher percentage of fat and lesser percentage of carbohydrate than lesser trained athletes. When exercise intensity is increased, faster running pace, even a well-trained athlete will still reduce the percentage of energy from fat and increase the percentage of energy from carbohydrate. نعيد بعض الكلام الذي تحدثنا عنه سابقا بأن البدء بالنشاط الرياضي سوف يبدأ باستهلاك الطاقة من خلال الكربوهيدرات. استمرار النشاط الرياضي وديمومته سوف تؤدي إلى استهلاك الطاقة من مصادر الدهون، وفي نقطة تحول أخرى عند خط النهاية ورفع النسق بشكل كبير جدا سوف يؤدي إلى إرجاع استهلاك الطاقة من خلال الكربوهيدرات. These individual energy systems are not turned off or on, rather they are brighter or dimmer and in balance with each other. Food provides both short-term and long-term energy for the body. For example, distance athletes consume small amounts of carbohydrate during competition. It provides immediate energy. As part of large amount of dietary carbohydrate daily, it provides future energy by increasing muscle glycogen store. المصدر الأساسي للحصول على الكربوهيدرات أو الفات هو من خلال الطعام. هنا يبدأ لدينا القوة البدائية والطاقة الآنية التي تنتج الآن عند إنتاج الطاقة لرياضي يريد أن يعدو إلى مسافة طويلة جدا، سوف تبدأ من خلال استهلاك الكربوهيدرات. استهلاكه المتكرر للكربوهيدرات سوف يساعد هذا الشخص لأن يكون لديه كمية من الجلايكوجين داخل المصل أوفر وأفضل وتساعده في المرات القادمة من الأنشطة الرياضية. The body has many ways it can adjust its metabolic pathway to meet its short and long-term energy needs, but it has certain pathways that it prefers to use. Some of these pathways cannot be used if the body is in
starvation state في حالة الصيام أو في حالة المجاعة إلى فترة طويلة جدا. هنا استهلاك أو مخزون الطاقة سوف يتم استنفاذه، لذلك لا يمكن التحول والاعتماد على الجلايكوجين بشكل وفير الموجود داخل العضلات، لأنه سوف يستنفذ من خلال starvation state. What happens when a person eats a candy bar which is made up of carbohydrate, fat and small amounts of protein؟ ايش بيحصل في هذه الحالة؟ Does all energy contained get oxidized immediately for fuel, or does some get stored? If it gets stored, does it get stored as a body fat؟ هل هذه الكمية التي سوف نحصل عليها من الكاندي بار من كربوهيدرات وفات وبروتين سوف تخزن داخل الجسم أو سوف يتم استهلاكها كمصدر للطاقة؟ Those simple questions have surprisingly complicated answers. سؤال سهل ولكن نتيجته أو جوابه أكثر تعقيدا. In part, the answer depends on whether the individual is in a fed, post-absorptive or fasting starvation state. هل هذا الشخص يحصل على هذه الكاندي بار في حالة الشبع، أو هل هو حصل عليها في لحظة يحتاج إلى امتصاصها فعليا وهي مصدر الطاقة الرئيس في الجسم، أو أنها أتت بعد فترة صيام طويلة؟ إذا تعتمد على الحالة الموجود فيها هذا الشخص أكثر مما تعتمد على طبيعة مكوناتها. In the fed state في حالة الشبع the most important hormone is insulin, and the body energy priority is delivering glucose from carbohydrate containing foods. The red blood cells and the cells of the central nervous system cannot store glucose, so some of the glucose from food, in this example the carbohydrate in the candy bar, get utilized immediately by those cells. إذا جزء من الطاقة الموجودة في هذه الكاندي بار سوف تتحول إلى جلوكوز حينما تصل إلى الجسم. خلايا الدماغ هنا لا تخزن، والريد بلاد سيلز لا تخزن الجلوكوز الموجود بها بنسب كبيرة جدا، وإنما يتم استهلاكها بسرعة كبيرة. في هذه الحالة يتم استعمال الجلوكوز بصورة مباشرة، والباقي يتم نقله إلى الخلايا واستهلاكه في باقي الخلايا. But much of carbohydrate consumed does not get used immediately for energy. Instead, it's stored in muscles and liver cells as glycogen. هنا سوف يتم استهلاك جزء قليل جدا منه من خلال خلايا الدماغ كمصدر للطاقة، والباقي سوف يتم تخزينه داخل العضلات على شكل جلايكوجين. هذا في حالة الفيد ستيت. The body is looking out for both its short-term and long-term energy needs. When non-obese people are in energy balance, carbohydrate is primarily used for immediate energy or glycogen storage. Essentially, none is converted to fatty acid and stored as fat. The reason is the hormone insulin. In some respects, insulin is a terrific cause directing the flow metabolic traffic. هنا لدينا الانسولين هو الموجه الحقيقي في هذه الحالة. في النون اوبيز والأفراد اللي عندهم توازن من ناحية الإنرجي، الكربوهيدرات سوف يستهلك مباشرة في إنتاج الطاقة، والباقي سوف يتم تخزينه على شكل storage، على شكل جلايكوجين. هنا essentially none is converted to fatty acids and stored as fat. هذا في حالة التوازن ما بين كمية الطاقة التي دخلت إلى الجسم وكمية الطاقة التي تم بذلها. لن يتحول جزء من هذه الكربوهيدرات إلى فات، والسبب بذلك هو وجود هرمون الإنسولين. في هذا الجدول يتضح لدينا الميتابوليك باثواي favored under normal and starvation condition. لدينا ثلاثة مراحل حقيقية: الفيد absorptive state، والتي تحدثنا بأن الجلوكوز في حالة النورمال بالانس سوف ينتج الطاقة وسوف يتحول إلى جلايكوجين، والدهون هنا يتم تخزينها لأجل إنتاج الطاقة فيما بعد. post absorptive state، وهنا في وقت بعض الجوع موجود، هنا الجلوكوز يبدأ تحريره من الليفر على شكل الجلايكوجين.
يبدأ تكسيره في داخل الليفر. بعد ذلك ندخل في مرحلة أكثر صعوبة، هي فاستنج ما بين 18 اور إلى 48 اور without food. هنا المسل بروتين degraded، هنا يتكسر البروتين الموجود في المصل، وذلك لأجل إنتاج الطاقة وتمويل الجسم في الطاقة. وأيضا في حالة الستارفيشن أكثر من 48 ساعة المسلز depends predominantly on fatty acid and ketone bodies. هنا الجسم يعتمد اعتمادا كاملا على إنتاج الطاقة من خلال الفات. إذا مصدر الطاقة من خلال البروتين موجود في حالة الفاستنج ما بين 18 إلى 48 أورز. بعض الأمينو أسيد تبدأ بالمشاركة في إنتاج الطاقة، لكن إذا استمر الجوع أكثر سوف يتوقف هدم البروتين ويعتمد أكثر على إنتاج الطاقة من خلال الفات. في الانتجريشن اوف كربوهيدرات فات بروتين اند ميتابوليزم في الفيد ستيت، هنا نتيجة التأثير من خلال الانسولين influence of insulin. الجلوكوز is used for immediate energy. الجلوكوز is stored as glycogen for future energy والفات is stored for future energy. in post absorptive state في حالة بها قليل من الجوع وتوقف عن تناول الطعام إلى فترة قليلة جدا، هنا influence of hormone other than insulin. هنا الليفر جلايكوجين نتيجة التدخل هرمونات أخرى غير الإنسولين. هنا الجلايكوجين مثل الهرمون الجلوكاجون يبدأ بتكسير الجلايكوجين الموجود في الكبد وتحويله إلى جلوكوز ونقله إلى الدم، ومن ثم الفات released from storage حتى يصبح مصدرا للطاقة. استمرت فترة الجوع أكثر يبدأ بهدم قليل من البروتين، واستمرار الجوع أكثر وأكثر سوف يبدأ بهدم والاعتماد أكثر على الكيتون بوديز وعلى الفات كمصدر للطاقة. إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المحاضرة وهذه الوحدة. شكرا لكم وشكرا لاستماعكم، ونلتقي معكم بوحدة الكربوهيدرات في الوحدة الرابعة. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.